اجت الفكرة. كمشتكم. شو عم يصير؟ شو عم يصير؟ عم يخاف من الفارة؟ ولك انبح صوتك، انبح صوتك. أمينة تعي تفضلي شوي بس بعد إذنك، تفضلي تفضلي أمينة. شو رأيك نفاجئ ماما، نفاجئ ننوش؟ هي حرام لأنه تعبانة، لأنه تعبانة هدول الصحون ما ضبطن. شو رأيك تضبي لها إياهم، ترجعيهم مكانهم، أنت سوي ترتيب. قالت تبغى تحدي الناس. نعم؟ تبغى تحدي، تبغى تودي. لمين تودي؟ لمين تودي؟ أوديكم على جهنم الحمراء أنت وهي. ولا مين تودي؟ هذا كله للناس، هذا كله لين هون. هذا كله للناس؟ ايه نبغى نحدي. ايوه نبغى نحطي تعطوه يعني للناس. ايه للناس. على كيف امكن كنتوا، على كيفكن، علي ما علي، على دمي ما بطلع صحن من البيت. يي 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 يي، طقم صحون كامل بدها تعطينا الناس. لك واذا رايح رسمته سؤال. ما احلاه كمان. شوف حلوة، شفتي؟ ايه ما أحلاه. انت معن معن عليهم عليهم، تجي لعندك تلعبي على الحبلين، انت عم تاخذي بكشيش من هون ومن هون، لا عم على المصيبة. طلع هدول شو فيهم لتعطيهم للناس؟ شو فيهم لحتى تعطيهم للناس؟ أو يه هذا ايش فيه؟ واذا مكسور من هون يعني، واذا مكسر يعني شوي. شوف هون هدول انا بقول لكم ليش مكسرين من الاطراف، الاحراف تبعهم. انا من جوعي باكل الصحن، عرفتوا؟ احيانا بقرمط الصحن بسناني، عرفتوا؟ اعوذ بالله من الشيطان. الصحون هدول ليش بدها تودي؟ هدول تبع المعمول، هدول تبع معمول العيد. مع مين بيعمل لي معمول؟ واحد حماتي بدها تخلص من هدول مشان ما بقى تعمل لي معمول العيد ننوش. واذا مكسور من هون يعني، بس سؤال يعني في دفو صغير، وين المشكلة اخي؟ وين المشكلة؟ اما بعد كلهم ناقصين. وين المشكلة يعني؟ هذا ايش فيه؟ هذا ياما اكلت فيه فول، هذا الصح، هذا ما فيه شيء. لا مكسور من هون بس عادي يعني، انه شو يعني؟ إيه، شوية شوية. هذا واذا راح رسمه يعني، هلا ما بقى بيتاكل غير بصحن مرسوم يعني بقلبه. لازم نجدد. انت مو قلتي ما فيهم شيء، ليش هلا لازم تجددي؟ ان شاء الله جوزك بجدد عليكي الهي سيدي ومولاي، وانا بجدد على ننوش. يا بنات اول وحده بتدق باب اهلي انا جاهز للخطبة. هون كمان عندك. ايش في هون؟ طبعا كيك. يا مشان ما بقى تعمل لي معمول، عرفتوا؟ مشان ما بقى تعمل لي معمول العيد. روحت القوالب بدك على كيفها. منيح اللي لحقت، منيح اللي لحقت، منيح اللي لحقت يا أمة الله. يي يي هذا ايش فيه؟ هذا يعني واذا مكسور طرفه يعني، بس سؤال، واذا مكسور طرفه يعني، بس هدول رايحة رسمتهم بس. يا اخي ما بدي صحن فيه رسمات انا. لازم نجدد. واذا رايح يعني اوعك طالعوا شيء من البيت، ما بيطلع قطعه من البيت. بخصم طلع بخصم، ها بنزلها بنزلها على حسابك، بنزلها. عادي عادي موافق. موافق اه، بنزلها على حسابك من راتبك بنزلها. اوعى هلا بس تجي، لو بعرف ما وديتها على الصالون. لو بعرف ما بوديها على الصالون. اخ اخ اكلت ايدي اكلتها.